طبعا وفرنا لكم كل انواع السيارات الحديد اللي موجودة بالشارع، القديمة والحديثه، اللي يحب الاطفال واللي يحب الكبار. السيارات الحديد الاصلية اللي بيبانها تنفتح، البونيد ينفتح، كل شيء بيها ينفتح. طبعا السعر مالتها فقط ب 5000 دينار. كل انواع السيارات، بس راسلنا وقول سيارتي كذا، نطلع لك السيارة اللي تريدها. طبعا السعر راح يكون فقط ب 5000 دينار. خلينا نشوفكم التفاصيل مالتها. طبعا تجي حديد، بس باعولي كل البيبان اللي بيها تنفتح، حتى البونيد ينفتح، كل شيء ينفتح. بس باعولي طبعا كل انواع السيارات. تعالوا اشوفهم كل انواع السيارات اللي تحبونها واللي تردونها راح تكون متوفرة، ال K5، الالنترا، السبورتج، اي سيارة تحبونها راسلونا وقولوا عندكم هاي السياره، راح نطلع لكم اياها. بس باعولي كل انواع السيارات، حتى الدراجات. بس باعولي هذا القديم، طبعا قديم، الحديث، الجديد، كله متوفر، حتى الدراجات. بس باعولي الدراجات، طبعا كلها حديد، شغل حقيقي. بس باعولي الترتيب مالته، هاي تنشال، تشتغل، بس سمعوا لي الصوت. السعر راح يكون فقط 5000 دينار. كل شوية انواع بيها، تعالوا شوفهم شوفهم. بس باعولي البيك اب، الباص، اي نوع سيارة تحبها راح تكون توفر. شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي الجمال مالتها. كل انواع السيارات اللي يحبها قلبك واللي تحبها انت راح تكون متوفرة.